شو مالك؟ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر. بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 أحمد، أحمد شو بيصير؟ أحمد بسم الله، نزلوا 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 نزلوا. أحمد بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله، برد رجله. أحمد بسم الله. أحمد نزلوا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد.